الله يرزقك يعني بحسنتنا وبحسنتي بالاحرى لحالي، بس اذا بدك بعلمك يعني ما فيها شيء، سهلة كثير. هلا اليبرة ماشي بعرف لف، بس الكوسة ابدا انا ماني صاحبة مع النقر بنوب. طب لفي لشوف يبرة آية. ايه بلف، ليش ما بلف؟ شاطرة بلف الورق عنب. ها شوفي بقى، هاتي لنشوف. لحظة لشيل هيدا العنقود الصغير هون هيك. ايه شيليها هيك، بنحطها بالايد، نحطها انتو بالكف سوا يعني الاثنين، بس انه انا بحبها هيك. اسرع. هاتي لنشوف عجايبك عجايب. زبطها هيك. ها يا عبد الله، اعمل لها هيك. شوفي شوفي ليكي مثل لفة المكنة، الله وكيلك. شو بك؟ طلعت مثل بقجة الولد الصغير. عم تمزحي ليكون، مو عن حق عم تلفيها. معك حق، خلص احفري كوسة لكان اذا ما بتعرفي. لا دخيلك، لا هلا بنقر لك اياهم كلهم بفختهم، ما بيطلع لكم. سهلة كثير، تعي لشوف. ها شوفي ما احلاها. هلا نقيت لك وحده ظريفة، بتقيمي الانزوعه. انزوعه؟ هي انزوعه ما نحن انزوعه. بتمسكي المحفره. ايوه، بتناشني عليها هيك من النص. شو بدي اقوصها انا؟ كيف البيبي الصغير امه بتحضنه؟ ايه 100% انقغاء ابا. حطيها كف ايدك وبتعملي هيك شوي شوي، بيطلع معك الانزوعه هي تبعك. وبركي طلعت من تاني ميل، كيف بدي اعرف القياس انا؟ وذكيه انت، لازم ما تطلع لك شو طلع هالقد صغيرة كثير. ايوه بتعملي هيك بتكملي على الباقي. خي اعطي عمري لله. الله لي حمى مشان هيك ابني نحفه، عيشته على عروسة الزعتر. أنا بحب الطبخ والله يا مرت عمي، بطبخ على طول، بس نقرة الكوسة شو بدي بهالشغلة هلا؟ معلش تعلمي. طيب ماشي، شو هو قص الشعر أحسن. والله منيحة هيك؟ ما منيحة، ححاول أهو. برافو. يي معلش سامحيني، قلت لك بليع. هلا هيك بدنا ناكل بدون أكشن؟ كلوا عليكم كأنه عم تاخذوا بالخاطر، 5 ساعات وأنا عم ألفه لورق العنب، ريضة لك كلوا. شو المطلوب مني مرت أخي؟ يعني بنتي رايحة خطيفة وبدها كان يرقص؟ لك يا بطيخة، بنتك راحت خطيفة أحسن ما تروح بجلطة، كلوا كأنه قاعدين بعزا. شو حط لك ياسمينو؟ ورق عنب. يا سلام، دخيل النازك أنا. طيبين. قصت عليك يا خدي حبيبتي، حطيه بحضنك لقلي. يلا كلي لوحدك. رح اسفق معك انا. يبعت لك حمى على هاللف اليبرة. يلا ماشي الحال. معصيبة طيبة. خلي تقبريني، افتحي تمك. عطيني.